اخواني في الله، السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد على قناة فكرة ديكور. الطاولة هذه اذا كان مش نقوم بشرائها من ايكايا او من المحلات مش تكون سعرها باهظ الثمن كثيرا، لكن اذا كان نقوم بتجميعها بانفسنا مش تصير رخيصة وسهلة. كيفاش نقوم بعملية صناعتها بنفسنا بواسطة معدات بسيطة في المنزل؟ اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو مش نعطيكم جميع المقاسات المحتاجة لهذه الطاولة وهذه الخزانة، ومش تشوفوا كيفاش مش نقوم بتجميعها بسهولة تامة. فمشاهدة طيبة للجميع. البرنامج هذا اسمه برومي، جمعت فيه الخزانة الأولى والطاولة للتلفزيون. نضغط لهنا. هذه هي المقاسات القطع اللازمة لصناعة هذه الخزانة والطاولة إلى حد رقم 9. هنا تلقاو رقم كل قطعة، مقاسها، الطول، العرض، السمك كما تعرفوا نشتغل ميلامين 16 ملم، وعدد القطع واحدة. هكذا كل قطعة مقاسها، وهذا كل شيء واضح. الآن نمر لعملية التجميع.